السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله واختبار ذكاء، وهذا الاختبار من ألمانيا. أوجد الأعداد الصحيحة المفقودة هنا. معنا هنا في مربع فاضي تربيع، يعني عدد تربيع ناقص عدد آخر تربيع اللي هو المثلث بيساوي 37، وهنا مربع تربيع زائد المثلث تربيع بيساوي كام؟ ده المطلوب ايجاده. يبقى اذا احنا المفروض ان احنا عايزين نعرف العدد الاول والعدد الثاني، وفي حالة تربيع الاول وتربيع الثاني بيساوي الناتج كام. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الذكاء يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الذكاء. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر احنا هنرمز للمربع بالرمز X، وهنا للمثلث هيكون بالرمز Y. فبناء عليه للمعطى اللي معايا هنا يكون معانا ان الإكس تربيع ناقص الواي تربيع ده بيساوي 37، وده طبعا بيقودنا ان ده طبعا ده فرق بين مربعين، يكون هنا X زائد الواي مضروب في X ناقص الواي ده بيساوي طبعا 37. طب ال37 ده عدد ايه اولي؟ طب جميع الاعداد الصحيحة التي تقبل القسمة على 37، هنا معانا رقم واحد هيكون معانا هنا واحد في 37 بيعطي 37. طيب والحاجة التانية كمان ان لو معانا النعكس يبقى ال37 نضربها في واحد بيعطي 37. طب والحاجة التالتة كمان هنا سالب واحد مضروب في سالب 37 برضو بنفس الشيء هيعطي نفس الناتج 37. طيب رقم 4 عندك سالب 37 هتتضرب في سالب واحد برضو بيعطي نفس الناتج. يعني هنا في رقم واحد هيكون معانا الإكس زائد واحد، دي هنخليها بالرقم واحد، والإكس ناقص واي، دي آسف إكس زائد واي بتكون بتساوي الواحد، وإكس ناقص الواي بتساوي 37. وفي عندك هنا رقم اتنين، عندنا هنا الإكس زائد الواي هتساوي 37 نعكس طبعا، والإكس ناقص الواي هتساوي الواحد. طيب هنا نبتدي ناخد إكس زائد الواي بتساوي الواحد اللي هي المعادلة اللي هي رقم واحد هنا، وإكس ناقص الواي بتساوي 37. طب ما تيجي إن احنا نعمل عملية إيه؟ طرح، نطرح ما بين المعادلة الأولى والمعادلة الثانية. فبالتالي هنا هيكون معانا نغير إشارات، طبعا هتتغير الإشارات، يبقى هنا الإكسات هتروح خلاص، يبقى 2 واي هتساوي سالب 36. يبقى منها ناخد قيمة الواي هنقسم سالب 36 على الاتنين، يعني بيساوي سالب 18. سالب كام؟ هنا سالب 18. دي قيمة مين؟ الواي. طيب دي قيمة الواي. طب ما تيجي ان احنا نعوض عنها في المعادلة رقم واحد هنا، دي نعوض عن قيمة الواي. فبالتالي هيكون معانا هنا الاكس ناقص ال 18، لان انت بتعوض عن قيمة الواي بسالب 18 بيساوي كام؟ بيساوي الواحد. يعني منها اقدر اجيب قيمة الاكس بتساوي الواحد. طبعا ال 18 ده هتعدي الناحية التانية هتبقى بالموجب، يبقى اذا الاكس بتساوي كام؟ الاكس بتساوي 19. يبقى جبنا له هنا الاكس قيمتها ب 19، بدل الواي سالب 18 والاكس بكام؟ ب 19. طيب تعالى لما نروح لرقم 2. رقم 2 معانا هنا الاكس زائد الواي بتساوي كام؟ بتساوي 37. المعادلة التانية يعني اهي الاكس زائد الواي بتساوي 37، والاكس ناقص الواي هتساوي الواحد، برضو نفس الشيء. تعالى لما ايه نطرح. طيب لما نيجي نطرح طبعا هتبقى دي سالب، ودي هنا دي هنا واي، وهنا طبعا هتكون هنا سالب. فبالتالي 2 واي هتساوي كام؟ هتساوي 36. يعني منها بجيب له قيمة الواي هتطلع بكام؟ ب 18 ايضا. يبقى قيمة الواي ب 18، هنا كانت بسالب هنا ب 18.
طيب هتروح تعوض عنها في المعادلة التانية اللي هي المعادلة دي. هنا المعادلة دي التانية دي عن قيمة الواي بايه؟ ب 18. يبقى هيكون معانا هنا الاكس، هنا الاكس زائد ال 18 هتساوي كام؟ 37. ومنها هنجيب له قيمة الاكس بتساوي ال 37 طبعا ناقص ال 18 هيطلع بكام؟ ب 19. يبقى عندك الاكس هنا بكام؟ ب 19. وفي حالة المعادلة التالتة اللي احنا ذكرناها الاكس زائد، ما احنا هنا بنجيب كل الاعداد الايه الصحيحة معانا عشان نقدر ايه نشوفها سوا مع بعض. هنا بتساوي سالب واحد، هنا يبقى الاكس هنا ناقص الواي بتساوي سالب 37. طيب هنطرح برضه هنا ايضا هنطرح، يبقى هنا موجب، هنا تكون دي موجب، هيكون معانا الاتنين واي هتساوي ال 36 ومنها هنجيب قيمة الواي هتساوي كام؟ هتساوي 18. ونروح نعوض في المعادلة اللي كانت بتقول لي الاكس اللي هي المعادلة دي، نعوض عن قيمة الواي. يبقى اكس هنا زائد ال 18 بتساوي سالب واحد، يبقى منها هيكون قيمة الاكس بتساوي سالب كام؟ بتساوي سالب 19. طيب المعادلة رقم 4 هنا كان عندنا الاكس زائد الواي بتساوي كام؟ سالب 37. والاكس ناقص الواي بتساوي سالب الواحد اللي هي في حالة الاتنين ايه؟ بالسالب. طيب برضو نفس الشيء بنعمل عملية الطرح، هنا واي وهنا الطرح طبعا بتغير الاشارات بتاعتنا، يبقى موجب 2، يبقى هنا 2 واي بتساوي كام؟ سالب ايه؟ سالب 36. سالب 36. يعني طبعا غيرنا الاشارة، هنا سالب سالب يبقى هنا ايه؟ موجب. تمام. منها بتجيب له قيمة مين؟ بتجيب له قيمة الاكس الواي، اسف، بنجيب قيمة الواي. يبقى بنقسم طبعا سالب 36 على الاتنين بيدينا سالب كام؟ سالب 18 اهي معانا. فهنعوض طبعا عن قيمة الواي هنا عشان نوجد الاكس. يبقى هنا اكس ناقص ال 18 دي بتساوي سالب 37، طبعا بإضافة الموجب 18 للطرفين، موجب 18. يبقى هنا دي نختصرها، هيكون معاه قيمة الاكس بتساوي سالب كام؟ سالب 19. يعني افهم من كده الحلول عندك هنا اكس في الاول بيكون 19 والواي بسالب 18. طب في الحالة التانية الاكس بتساوي ال 19 ايضا والواي بتساوي ال 18. في الحالة التالتة معانا هنا الاكس بيساوي سالب 19 والواي بتساوي ال 18. وفي الحالة الرابعة بيكون معانا الاكس بتساوي سالب 19 والواي بتساوي سالب 18. طيب هو كان عايز ايه؟ عايز من المعادلة بتاعت المربع هنا تربيع زائد المثلث تربيع بيساوي هنا كام؟ طيب المربع تربيع اللي هو كان عبارة عن اكس تربيع اللي هو كام؟ اكس تربيع اللي هو 19، هنكتبه بقى على طول 19 تربيع زائد هنا المثلث سالب ال 18 تربيع. طبعا هنا هيساوي الناتج 685. هذا هو الحل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.